السلام عليكم، كيفكم دايرين؟ لاباس؟ والله اليوم يا خويا اش راني نقول لك، هذا رشيد نقاز هذا على بالك c'est un مهبول، c'est un malade. واش راه يدير العبد هذا؟ راه يحوس لنا على زعماك مصيبة في البلاد، ويهضر غير مع البزوز، يقول لهم بلي زعماك روحوا نديروا هذيك وغادي فهمني algérien contre algérien. هذه هي، هذا ما عنده هذا العبد هذا. انا واحد من الناس والله العظيم والله جاتني une idée، هيا قلت انا نروح نجيب الاخر، مانيش في الدار زعما كان vacances ولا ماشي vacances، l'Algérie هي فهمني تقعد l'Algérie. l'Algérie ماشي زعما كاكم vacances يا ça y est من بعد تولي تحكي على l'Algérie، non، vacances ou pas. والله راني خدمت حاجة صغيره، انا واحد من الناس نبغي نخدم avec la peinture، tu vois، نهضر ب la peinture. هيا صنعت هادي هاليك بيدي، ها هاش غادي يستناك نتايا، هاش النقاص شفت غادي يستناك نتايا، صنعتها هكذاك فهمني، ما فيها حتى والله vite fait. يا ربي دات لي العبسه تاع ساعة ساعة ونص، tu vois، هذه هي، راك فاهم؟ انت على بالك ما دير والو في حياتك، ما درت والو في حياتك وما غادي دير والو. انت كاع العام تتبع لي في البزوز، كاع العام انت نقول حنايا تجي في المساكين هكذا وتهضر والله هضره مقوده، وراك باغي تخلطها في البلاد، وهذه ما غاديش تصرا، jamais غادي تصرا. وهذاك ال rendez-vous انت اللي عطيتها لهم، ها شكون اللي غادي يلقاك؟ غادي يلقاك هاد الناس هادو، على بالك، راك فاهم؟ حس روحك شاك دير نتايا، ما تلعبش بهاد الصوالح هادو، parce que نتا t'es un français وتقعد français، tu vois، روح هضر على بلادك، راك فاهم؟ alors ما تدخلش روحك في الصوالح تاع l'Algérie، هاد الصوالح هادو على بالك هادو غادي يلقاوك، هادو اللي غادي يلقوك، فاهمني؟ هادي هي يا اخي عبد، يا اخي والله روح تخدم، روح. انت على بالي راه فيك الدين حتى لهنا، tu vois، راك دير هاد الصوالح هادو غير زعما باش تدرك السنج غربال وتقول بلي زعماك انت غيتخلط عليك، على بالي بلي غيتخلط عليك يا رشيد النقاص، je sais. انت غادي دير الحبس، والحبس اللي غادي ديرها نتايا ماشي question تاع l'Algérie et cetera، فاهم؟ الدين اللي درته انت راه فيك دين كبير، راه بركا من تمنيك نتايا، راك جايب نتايا ولادي وولاد ولادي تجيبهم نتايا هكذا زعما روحوا قتلوا بعضكم بعض. هيا هادي نخرج لك والله، وهادو غادي يجوك، هادي هي، راك فاهمني؟ ويديرها menace وديرها الصوالح هادو، روح تقود نتايا مالك مع خرا والله. عبد كيما هذا جايبها العبسه تاع تبون، على بالك حاجة تاع تبون، جاي يجري جاي يجري. وين تهدرت على تبون نتايا؟ وين انت؟ les lives تاعك اللي ديرهم نتايا تاع ولد قدور وشاكي خليل و bla bla bla، ودروك لعبتها normal نيشان زعما خلاص راك بنت، راك بنت يا ولد الحرام. ان شاء الله غادي يجوك هاد الناس هادو والله. Y aura pas de discussion avec les terroristes. هنا تحبس، هذه هي. نشوفكم ان شاء الله في une autre vidéo، واللي فيه خير يجيبها ربي. vacances ولا ماشي vacances، l'Algérie هي الاولى، والله قدام كل شيء، قدام كل شيء. واللي بغى يهدر واللي بغى يدير ses commentaires واللي بغى يسب دبر راسك والله يا اخي مرخص يا اخي vraiment. زعما كنت t'as profité، profité normal، زعما شاف كاع الناس 90% تاع les Algériens راهم vacances، اللي راهم في البلاد واللي راهم حنايا في l'étranger. وهذا السيد هذا ما عنده لا vacances لا rien du tout، ما عنده لا دين لا ملة لا عيشه لا rien du tout، حاصل غير فينا tu vois، ولا يحوس يخلطها في البلاد. هذه ما غاديش تصرا. راح نقولك حاجة انت يا رشيد نقاز، هاد الصوالح ما غاديش تصرا. انت الاول فاهمني، انت الاول، انت اللي طيح الاول، فاهم؟ هذه هي. هيا نشوفكم ان شاء الله في une autre vidéo، واللي فيه غير يجيب ربي. هيا مع السلامة، صحة، نسلم عليكم كاع. oh oui.